هاي سيدي، السلام عليكم. حبيت باش نوضح نقطة صغيرة على الآخر، معناها السيد اللي حب يحكي باسم السواحلية وموضوع البحر ومشني عارف كيفاش. يعني خويا، تحب تحكي انيس، اني راني نعرفك bien، معناها وانت تعرفني bien وقرينا مع بعضنا فهمت كيفاش؟ عشيري، تحب تحكي على السواحلية، احكي احكي، معناتها احكي على روحك انت برك، ما تحكيش على السواحلية الكل، على خاطرك شي مانيش كيف كيف. صح صحيح، انت حبيت توضح حكاية معناها على امور البحر، نمشي معاك، اما ما لازمكش توضحها هكاك اللي انت راك باش تولي فيها جهويات وباش تولي فيها معناها برشا حكايات، معناها ما نعرفش كيفاش باش نفسرها لك. يعني فهمت شنو؟ رانا كنا توانسة معناها en fin de compte، فهمت شنو؟ وينعم بوها الكورة اللي باش تفرقنا بيناتنا. فهمت شنو؟ اني خوك نعيش في الغربة وخلطت القفصي وخلطت التونسي وخلطت الصفاقسي وخلطت الملل الكل، حكاية قد قد. راهو كي تحك الركايب راهو drapeau تونس في وسط. واضح صحيح، انت عندك الحق كي حكيت لغة عبد يعوم بسوريا وعبد يعوم بسروال وبهيمه والاخر عامل ما نعرفش يعني شنو الطيف الكسكسي. واضح، اني ريتو بعينيا زاد، معناتها باش ما نكذبوش، فهمت شنو؟ اما خويا، كي تحب تبعثوا انت ال message هذايا ابعثوا، اعرف كيفاش تحكي. انت مشكلتك راك ما عرفتش كيفاش تحكي، فهمتني خويا؟ اغزر، تحب توصل، ما تحب توصل، انا باش نوصل لك message ك، اني باش نوصل لك message ك خويا. ريت مثلا، صحيح عندك الحق، مراة تعمل حنة في شعرها في البحر، ولا الاخر ما نعرفش يعني ياكل الدلاع ويردم تحت التراب، والاخر ما كما قلت انت جايب بهيمة يعوم بها، واه مش معقول. صحيح، معناتها كي يبدا متعدي سايح مثلا باش يشوف الحكاية ذي باش يقول اغزر كيفاش، معناها ما يجيش منه ومنه ومنه. صحيح، كنت انت تنجم تقول ما تقولش جبوره. ايش معناها جبوره؟ شنو تقصد بها انت كلمة جبوره؟ شنو تقصد بها بالضبط؟ راهو الجبري كيما كنتي تو عملت فيديو وطلعت فيه جبري، طلعت فيه انت، طلعت انت جبرت روحك بروحك. تو انت تحكي على الجبور، انت جبرت روحك بروحك بالفيديو هذا. لا، ايش معناها كلمة جبري؟ شكون خلقها كلمة جبري هذه؟ معناها انت عادي، معناها يجي ولد بلادك، معناها ولد بلادك راهو، معناها تونسي، معناها كيفك كيفه، معناها شنو؟ خاطر انت تقول اني، هو يقول انا، ولا ما نعرفش شنو اني، معناها هو جبري مش جبري، فهمت شنو؟ عايشوا خيا، نعرفوا بعضنا، رانا زدنا في دقيقنا كما يقولوا فيه، فهمتني؟ رانا كنا توانسه. اما وصحيح راني contre امراة تجيب تحل شعرها بالحنه، ولا انسان يجيب بهيمة كما تحكي انت، ولا انسان يحكي ياكل الدلاع ويردم في الرمل، ولا انسان يعمل ما نعرفش يعني باش ينقز معناه ويعوم، ولا معناتها باش يعمل فوندو، ولا حكايات فارغه، حكايات نتاع فروخ صغار. اما ما تعممش وتحكي زاده مثلا ما نعرفش يعني على العباد اللي تعيش لبرا ولا اللي تعيش في فرنسا ولا et cetera. مش الكل راه تجيب sacoche والكل تفشفش والكل تمد 100 اورو، راه مش الكل محتاجه. فما ناس راهي معلم عامله فلوس وعايشة وتدخل مع عائلته، كيف يجيك في الشهر معناها يصرف لك دم قلبه وعادي ومتواضع. فهمت كيفاش؟ عاش خويا، المرة الجاية كي تحب تحكي باسم السواحليه وكي تحب تحكي معناها يعني ما نعرفش امور بحر وامور واه، احكي على روحك. ما تعرفش انت تحكي كيفاش توصل message ك، عاش خويا، فهمتني كيفاش معلم؟ وكما قلت لك راني معاك في فصل انسان راهو يجي مسخ في البحر، ومانيش نحكي على سوسة برك، نحكي على بحورات تونس الكل، على خاطر شريته راهو سايح كي باش يهبط هو ويبدا يتمشى على البحر ويراه معناها ما نعرفش يعني مرأة تغسل شعرها بالحنة، مرأة تطيب الكسكسي، مرأة ما نعرفش، ولا واحد ما نعرفش يعني يعوم سروال الجين، باش يضحك علينا، باش يعطي صورة خايبة لتونس. صحيح معاك في الحكاية ذي، معناها ما يلزموش يصير منه الحديث. اما صاحبي، اعرف كيفاش تحكي، اعرف كيفاش توظفها كلمتك، اعرف كيفاش تخرجها كلمتك، فهمتني؟ على خاطركشي راهو بحر سوسة وبحر المستير وبحر المهدية وبحر قليبية وبحر تونس راهو يشمل الناس الكل. راه احنا سواحلية صحيح عندنا بحر ونعوموا فيه، اما زاد فما سواحلية تمشي تعوم في قليبيا، تمشي تعوم في طبرقة، تمشي تقوم تعوم ما نعرفش شنو وين، فهمت شنو اخويا؟ معناتها يزينا من لغة الجهويات ولا حكاية هذيا. راهو يدي صحيح راني نحب l'Étoile. ونموت على حاجة اسمها l'Étoile، وراني ما نعرفش، يعني راني يضر لي انت انت ما تحبش l'Étoile اكثر مني، يعني ظهر فهمتني شنو. اما خويا، اني راني خرجت لبرا وعرفت الرجال، واضح صاحبي؟ اني خرجت لبرا وعرفت الرجال، عرفت قفاصة، عرفت صفاقسي، عرفت من تونس العاصمه، عرفت من الرديف، عرفت من الملل اللي تحب عليها انت الكل، توانسة ورجال عمي. ونعطيك فكره، راني ما قابلت حتى ساحلي، لا معناها راني يعني في ريت اوروبا هذه راني ما قابلت حتى ساحلي، فهمتي شنو؟ فهمتني باش نحكي لك. وراني لقيت رجال و déjà متعاشر مع رجال و déjà قاعد مع راجل، يعني تو من الرديف، فهمت شنو معناها صاحبي؟ سايب عليك من الحكاية ذي، راهي يدي راهو فتناه الموضوع هذا، رانا في 2017 عمي. معناها سايب علينا من لغة الجهويات وسايب علينا من لغة ما نعرفش. يعني صحيح احنا سواحليه وما نعرفش، يعني صحيح عنا البحر، عنا الوتله، عنا العالم الكل، صحيح غيرنا مثلا ما عندوش. اما صاحبي، عارف كيفاش تحكي، اعرف ايش تحكي. انت message ك راهو راني منيش نلوم فيك، اما شنو message ك؟ راك ما عرفتش كيفاش توصل، راك انت ما نعرفش جبت السب لروحك. راه انا ما نحبلكش تجيب السب خاطرك صاحبي وانت تعرف صاحبي، ما نحبكش. اني عملت لك الفيديو ذا باش انت ما تتسبش، باش ما تزيدش تتسب، وبالزاده ما تزيدش تكرههم العباد فينا نحن. يزي من اللي احنا مكروهين، معناها من لغة الكوره، من لا شيء، معناها صاحبي، فهمت كيفاش؟ عاش خويا، سايب علينا صاحبي، سايب علينا. انيس عايش خويا، سايب علينا، سايب علينا، رانا كنا توانسه. وعمي بالله message للناس اللي حابة انيس، يبعث لها message: خويا يجي عوم على روحك واعمل ايش تحب، اما خويا الاحترام وكهو، الاحترام. جي يا خويا تعوم معزز مكرم ومرحبا بك. تونس سوسة تلم العباد الكل، وتونس تلم العباد الكل. انت ماكش ليبي ولا جزيري ولا مشني عارف، انت تونسي. انت في البطاقة التعريف، انت كي باش تمد بطاقة التعريف نتاعك فيها drapeau تونس، ما فيهاش drapeau سوسة ولا drapeau القصرين ولا drapeau ما نعرفش شنو. معناها حاجة برك خويا، ما كنت قعدت في بلاصة خلاها نظيفه، وماذا بك تعطي صوره باهيه لتونس. ما تقولش مثلا انني في سوسة وباش نمسخ ولا باش ما تخزرناش نحن السواحليه. اخزر مثلا سايح كي يتعدى، مش سايح obligé يكون امريكي ولا طلياني، ريتو حتى ليبي، الليبي المقمل هذاك يبدا متعدي، وكي راك انت تونسي مخلي بلاصتك نظيفة ولا تخزر له انت راي مسخ، تقول له انت سايب علينا راهو ما تمسخش، نظف بلاصتك. ريتو كيف يروح مثلا البلاد ويقول له ما اسمع صاحبي، راني مشيت للبحر ومسخت، وراهو وقف لي تونسي قال لي يا خويا ما تمسخليش بلادي. خلينا خويا نعطيو صوره باهيه لبلادنا صاحبي، وسايب علينا من لغة الجهويات، وسايب علينا من لغة هذيا قفصي وهذايا تونسي وهذايا ما نعرفش شنو. احنا رانا كنا صحيح هذاك ساحلي وذاك قفصي وذاك تونسي وذاك قصريني وذاك، اما رانا en fin de compte يجمعنا drapeau برك، drapeau تونس. عايش وخيا، ونبلغ لكم مثلا سلامي يا خويا من اعماق الدنمارك عمي، وتحيا تونس. وما فماش هذه صحيح ساحلي، ساحلي واب عن جد، اما خويا راني نحبكم العباد الكل. تعرف انا قبل ممكن كنت كيف قبل ما نخرج اللي اني نحكي بلغه تاني ساحلي واني واني واني، اما كي جيت لهنا خرجت للغربه عرفت رجال، عرفت رجال وعرفت رجال. معناه صاحبي فوتوا موضوع هذايا ما نعرفش اني ساحلي واني تونسي واني قصريني. صاحبي راكي تخرج، كي تخرج انت ركي راه اني تونسي من ما نعرفش يعني من شنيا تي حيدره، حيدره الحدود نتاع الجزائر. اني كي راه واحد من حيدره اني لهنا نحملوا ونبوسوا. علاش؟ خاطر تونسي، خاطر يضرب عليا بالبوني، خاطر اني كي نبدا ما عنديش هو يعطيني، كي يبدا هو ما عنديش اني نعطيه. فهمت كيفاش صاحبي؟ قد لهنا في الغربة كي باش يطيح ما يقولوش قفصي ولا يقولوا راهو تونسي، السيد هذاك راهو تونسي. واضح صاحبي؟ راهو تونسي تونسي. يا خويا ربي معاكم، وان شاء الله نتقابلوا في ساعة سعيده، وان شاء الله انيس message يوصل لك مش نتاع كره. اما خويا راهو عيب، راهو اللي عملته عيب للسواحليه وعيب للناس الكل. واخويا هيا اخويا، samedi soir شيخ رواحكم اخويا. وهو انيس هذا اسمه انيس، هذا صاحبي، هذا من رديب صح. باش يعطي كلمة برك من غير كلام، لا لا، من غير كلام زايد. وصل له message، قل له اخويا، وصل له message اللي احنا رانا سوا ساحلي سوا شكون. كلمه برك، كلمة وقص، كلمة وقص. اخويا الباهي، اسمعني، انا اسمي انيس، انا من رديف. ما نعرفش تسمع بها ولا ما تسمعش بها، هذيك امورك. mais خويا، حبيت نوصل لك حاجه. انا من رديف، من اخر تونس، من اخر نقطة في تونس على الحدود نتاع الجزائر. ومقابلني خويا فرج، وليد ساحلي، مصلي على النبي عليه، مصلي على النبي عليه، وليد نظيف متربي، jamais قال كلمة خايب. mais كي يجي واحد كيفك انت خويا ويقول كلام مش في بلاصتو، c'est sûr خويا كل باش يعمل مشاكل خويا بالعباد. déjà انتم السواحليه عندكم مشاكل، علاش الزين ساحلي وعلاش ليلى ما نعرف شنو. خويا، ما تعملش مشاكل العباد. خويا السمح، ما تعملش مشاكل العباد. علاه خويا تسب في العباد؟ عندك حق باش تدافع على بلادك، تقول oui بلادي فيها برشا مسيخة، عباد تجي تمسخ في البحر، عباد. mais ال façon اللي انت تكلمت بها façon تاع حقار، واحد حقار خويا، والحقرة ماشي باهية. وصل ال message. message ك وصل، mais انت ما عرفتش توصل message ك خويا سمع. انا déjà خليت لك message وسبيتك فيه ال message. علاش؟ ما عرفتش كيفاش تتكلم خويا. تحية للسواحليه الكل. والله انا خويا، اسمعني، السواحلية احبابي واصحابي. déjà ال preuve اللي فرج قاعد بحذايا، قاعدين اخويا وخيان وصحاب. مش باهي، والله مش باهي خويا. الله يهديك، حاجة واحدة نقولها لك، الله يهديك وكهو. السلام عليكم. ايوه خويا، السلام عليكم.